مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، soyez les bienvenus sur ma chaîne. دونك اليوم نروحو نديرو ان غاتو دانيفرسير. دونك نروحو نشوفو طريقه التحضير ديريكتومون، ما نطولش عليكم بزاف. بور لا جينواز عندنا 6 حبات تاع البيض، 180 غرام السكر عادي، 150 غرام فرينه و30 غرام كاكاو، شويه تاع الملح، اون بانسي د سيل، مغرفه صغيره لا فاني. Donc pour la génoise, pour les œufs, à chaque بيضة تدي 30 غرام سكر، 30 غرام فرينة. à chaque fois تزيدوا البيض، تزيدوا 30 غرام à chaque fois. ودوكا عندنا حنا اون كاسرول درت الماء يغلي، درت طلعت لا جينواز ديالي بحمام مائي. وعلاش؟ باش البيض هذاك يسخن. سي اون بون تكنيك. سينو ديروا هذا مستحلى بالحلويات، ديروا شويه مغرفه صغيره، يعاونكم بزاف كيفاش تطلع لا جينواز ديالكم، وثاني يعطيها ان غو. ابري واش نديرو كي تطلع كاع لا جينواز ديالنا دوبلي الفوليوم هكا، يعني تشوف درت هاد الخطوط، سافو دير لا جينواز ديالكم الي ريوسي ناجحه. كي نشوفوا لا جينواز ديالنا راهي طلعت بيان، نروحو نضيفو الفرينه والكاكاو. وكي نضيفو الفرينه والكاكاو لازم يعني كي تحركوا لا جينواز ديالكم تحركوها بلا عقل، وثاني ديروا الفرينه بشويه شويه وتضربوا بيان الفون، باسكو الفرينه دي فوا تقعد لتحت كلحنا. اونتر طون الفور ديالنا يكون شاعل على 220 درجه، نشعلوه مليح الفور ديالنا. كي نروحو نطيبو لا جينواز ديالنا نديروه 170 درجه، 170 بريفيرونس 170. ابري دونك انا شريت دومول يكونوا كيف يكونوا القطر ديالهم كيف يديروا 18 سنتيمتر على 5 سنتيمتر. دونك هذا المولونج فيغيتي يدير 4 حبات تاع البيض، داكوغ. انايا كي درت 6 قسمتهم اون دو، درت لا موتي دون ان مول اي لوطر موتي دون ان اوتر. ابري زدت درت 2 حبات تاع البيض ابار، جي با فيلمي، ما حبيتش نطول عليكم بزاف، باش هكا يكون عندي 1 2 3 4 5 ايطاج. كيما تشوفوا هنايا لازم يعني تحركوا بلا عقل، مليح داكوغ، لازم نديروا بالعقل. وثاني دونك درتكم ديجا دي غوسيت تاع لا جينواز. وعلاش عاودتها؟ باسكو باش نوريلكم بون اون سي جامي كاين اللي ما شافوهاش ديجا. وثاني باش نوريلكم اون تكنيك نديروا ليساج تاع الغاتو بطريقه. دوك نقلبوا الغاتو ديالنا ماشي كيما دابيتود. هاد الطريقه بزاف هايله وتجي ناجحه ما سيرتو للمبتدئات. نروحو دابور نديرو حاجه سهله، ابخي نوليو الحاجه شويه مكلفه، تجي بزاف هايله. دونك بور لي مول بريفيرونس كي تشريو المول تشريو زوج باش هكا ما تندموش ومن بعد. ودوكا نروحو نبريباريو الكروستيون ديالنا. هذا الكروستيون نحتاجو 100 غرام شوكولا نوار، 100 غرام شوكولا بالحليب، و50 غرام تاع الجوز، مغرفه تاع لا مارغرين ولا البيض، 100 غرام تاع لا فيتين ولا 50 غرام كيما عندكم، واش سا ديبون. ونروحو نذوبو الشوكولا ديالنا على حمام مائي. كي تذوب الشوكولا ديالنا خلاص نزيدو نضيفو لا مارغرين ديالنا. ابري كي نضيفو لا مارغرين ديالنا تذوب كاع، نروحو نضيفو الجوز ديالنا مع لا فيتين ديالنا. كي نخلطو كاع لو تو، نخلطوهم بيان، نشدو ورق الطهي البابي كويسون، نحطو لو بابي كويسون. ابري نديرو الكروستيون ديالنا، اون فا بيان ايطالي، نعاود نزيدو دو بابي كويسون من الفوق، ونديروه افيك، نحلوه افيك مع الحلال. كي نحلو الكروستيون ديالنا يكون رقيق شويه، نخليوه في الثلاجه يبرد. après on va l'utiliser pour notre recette، نديروه pour la génoise ديالنا. فوالا لا جينواز ديالنا راهي طابت. دونك كي ديروا هكا افيك ان كوتو تشوفوا بليك راهي طابت، سي بون.
كي برد كاع الكروستيون ديالنا نحيتو شويه الافونس، درت قطعته افيك ان سيرسو القيس هذاك تاع المول اللي جو يوتيليزي باش نديروه في الكاطو ديالنا. دونك نبداو هاد الطريقه هذه. دابور نبداو نديرو لا كريم، نديرو بابي كويسون. دابور لا كريم لازم نديرو بزاف شويه، لازم نديرو بزاف باش تجي لا كريم ديالنا ليس. نديرو لا كريم، ابري نديرو طبقه تاع لا جينواز ونروحو نتمخو اون فا امبيبي لا جينواز ديالنا بالسيرو. درت كاس السكر، زوج كيسان ما مع شويه لا فاني ليكيد. ابري نديرو في الطرف الاول نديرو لا كريم او بور باسكو بها اللي ندير ليساج، في الداخل نديرو لا موس ديالنا والشوكولا. داكو تبداو توجور لي بور هذوك تبداو لا كريم اللي ديرو بها ليساج. ابري اون فا امبيبي كونط اون فا امبيبي الغاتو لا جينواز ديالنا، سورتو ماشي بزاف ثانيكا، لازم سينو يولي الغاتو ديالنا بزاف فراجيل، ما تقدروش تحركوه سينو il va se casser. لازم تروحوا بالعقل برك. ونكملوا. هنا درت شويه كروستيون هذاك اللي بقى ليه، ونزيد لاموس. ابري يعني راكم تشوفوا الطبقات. بور لا كريم والبور مع لاموس دوك نحط لكم الرابط، نحط لكم في صندوق الوصف باسكو درتهم ديجا، نبعثكم ديريكتومون تشوفوا الطريقه. هنا الطبقه الاخيره ندير الكروستيون ديالنا فوالا نديرو اون ديرنيي باش نروحو نقطعو الكاطو ديالنا يجي اون ديرنيي. اي لا ديرنيير كوش اون فا لامبيبي ا لونفير ونحطوها. كي نحطوها كاع نزيدو لا كريم دون تو لي كوتي، لازم نديرو بزاف لا كريم باش الليساج ديالكم يجي بزاف شباب. كي تشحوا بلا كريم اوتوماتيكمون الليساج ديالكم ما يجيش كيف ما يجيش فوالا لا ميم نيفو. فوالا راكم تشوفوا كيفاش درت، تبعوا الطريقه ديالي. كي نليسيو كاع الكاطو ديالنا بيان نروحو نديروه في الكونجيلاتور في المجمد. نديروه في المجمد 2 سوايع ولا ساعه، معليش ساعه سي سوفيزون، مي كي تخليوه اكثر سي ميو. باك هكذا كي تروحوا تخدموا اليز، تكونوا اليز، ما تخافوش يتكسر يتو. هنا كي جازو كاع 2 سوايع نحيتو في ابري نروحو نقلبو. هنا عندي لي تروك وين ندير الكاطو ديالي. فوالا نروحو نقلبو الكاطو ديالنا بلا عقل، سي بور سا لازم يكون في المجمد باش نخدمو اليز. فوالا دوك تشوفوا كي نحيو البابي كويسون كيفاش يجي ليساج ديالو. فوالا شفتو سي بريسك لا بيرفيكسيون، بريسك جي با دي سي بارفي. اي ابري دوكا نتوما ثاني تقدروا ديروا هاد الطريقه سيغمون تنجحوها، ما تخافوش كاع. ونعاود ندير شويه لا كريم وين نلقى بليك يا اون ديفيرونس باش يجي الميم نيفو. كي ديروا لا كريم بزاف ثاني سي اونكور ميو، يعاونكم في الخدمه مليح. اي اون فا كونتينيي ا ليسي ونروحوا لا فينيسيون. هنا نديرو لا غاناش ديالنا شوكولا باش نديرو شوكولا كولونت. هذاك عندي نديرو قيس شوكولا، قيس لا كريم ليكيد ولا لا كريم فريش. عندي 60 غرام شوكولا، درت 60 غرام لا كريم ليكيد. نسخنو لا كريم ليكيد بيان، كي تغلي نضيفو الشوكولا نخليوها تبرد شويه برك. اون فا يوتيليزي واش حبيتو اون كويير ولا هذا كو جيتيليز دابيتود نشري به لا بات داروم، هذا كيديروا به الفليكسي. فوالا كي يخلص لي كاع غسلتو جوتيليز توجور ندير به هكا. il est très efficace، il est très efficace. ونروحو نديرو بالعقل. فوالا اي ابري نكملو لا روسيت ديالنا.
فوالا شفتو كيفاش جا. ونروحو نعاودو نديكوريو بلا كريم، نديرو ان بوش ادوي افيك ان دوي. لا دوي اللي حبيتو نتوما اللي الدار اللي ديرو ان ديكوراسيون. لا ديكوراسيون بيان سور سي او شوا كيما حبيتو نتوما. انايا درت حاجه سامبل، نروحو نبداو بلا سامبليسيتي ابخي نروحو لحاجه مكلفه. فوالا كي درنا كاع هكا نعاود نضيف شوكولا في الوسط. تقدروا ديروا ديريكتومون شوكولا ديريكت، تغطيو كاع الكاطو ديالكم. انا درت هذه الطريقه هذه المره. كي نضيفو الشوكولا ديالنا هنا اون فالي طالي بالعقل بالعقل بالعقل. اي فوالا سي تو. التزيين دونك انايا درت حاجه سامبل برك. جي اشتي دي كوبون بالشوكولا يتباعوا بالميزان، يديروا 250 الف كيلو. شريت اونفيرون 20 الف. هي دو توت لي كولور. ديكوريت به الكاطو ديالي، حبيت حاجه سامبل برك. فوالا ان شاء الله عجبتكم، يعني عجبكم هذا التزيين، جاسبر عجبكم. وان شاء الله استفدتوا بهذه الطريقه، يعني لا تكنيك باش ديروا ليساج الكاطو ديالكم. ان شاء الله تجربوها.